السلام عليكم البنات، نتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير بصحه جيده ان شاء الله، والله يرفع علينا هذا الوباء. اليوم جيت نقدم لكم واحد الوصفه اللي زوينه ومزيانه للبشره، وحتى الناس اللي مشاو للبحر يقدر يتحل لهم كحوليه، واللي جالسين عادي المهم تبقى البشره ديالك مرتاحه. وهاد الوصفه غتكون عندنا فيها قرعه ديال الموارد صغيره، وعندنا صابونه ديال دوف وغسول البيض، وعندنا سطو التحليل. كنبداو على بركه الله. كناخذوا الصابونه وكنحكوها بالهكاك، يعني الجهه الغليظه ولا المتوسطه، وبعد ما حكينا كنديروها في كسرونه ونزيدو عليها كاس الحليب كبير ونص كاس، يعني نص لتر فيه كاس كبير ونص. من بعد كنديروهم على عافيه اللي غادي تكون مهيله بزاف، يعني وحنا حطيناها في البوطه. حنا كنخلطوا باش داك الصابون والحليب ما يلصقش لينا وما يحرقش. كنبقاو نخلطوا وكيف ما كتشوفوا هنايا الصابون ديالنا داب وتجانس لينا مع الحليب ولا بحال الكريمه، يعني ما تحرق لينا ما لصق ما والو. من بعد ما كيف ما كتشوفوا هنايا ولا بحال الكريم، يعني واخا باقي جاري شويه. من بعد غادي يتجمع فاش غنزيدوا عليه الغسول. دابا كناخذوا الغسول ومن بعد دابا كنبداو نزيدوا في الغسول ديالنا وكنخلطوا، يعني كنضربوا مزيان باش ما يبقاوش هذوك الحبيبات عندنا كلشي. وكنزيدوا الموارد، كنديروا القرعه ديالنا كامله، وكنجيبوا شي بواطه ولا شي بواطه عندكم ديال الكريم كديروا فيها الكريمه ديالكم، يعني محتفظين بها. كديروا فيها الكريم ديالكم وديروه في الثلاجه لمده ديال 12 دقيقه، يعني باش تجمد لينا. واللي بغى يزيد ديكاباج نمرة 6 ياخذ 2 معالق ويزيد معها الديكاباج، ولكن ما دارش المناطق الحساسه والوجه، يعني الا بغيتي ديريها غير في لحمك. ونتمنى ينال اعجابكم هذا الفيديو بصحه وراحه، وما تنساوناش باللي لايك.